السلام عليكم شباب، شلونكم؟ السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ دنيا ليل. طبعا اليوم انا ما صاعد للطيور، صعدت على مود شنو؟ اوكل الدجاجات، عندي دجاج وبط اوكلهن وعشي الطيور. ما اشوف الا على قال بابا شوف هذا الطير، شوف هذا الطير، بابا لقيت طيرك وين؟ هنا بالقاع، هنا بالباب. شوفوا شنو شباب لعيونكم، تارة غرابية، فد شي حلو مشلبة على الباب تريد طب جوا. قلت له على بابا اركض طفي القلوب، طفينا القلوب صار الظلمة، علاء هو كمش ليها. شوفوا شباب هاي لعيونكم، نشوف صاحبه اذا لقينا ننطيه، اذا ما لقينا بعد شو نسوي له. هاي لعيونكم شباب، هذا صيد الليل غرابية، صيد الليل غرابية، واعتقد طيرة. شوفوا الجمال شباب، ما شاء الله بسم الله. هاي لعيونكم، مناسكم شباب، ان شاء الله انزلكم مقاطع، بس خلي شوي اتفرغ للطيور.